السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ وحشتوني قوي. يلا بقى النهارده عاملين غدا حلوة قوي، وان شاء الله مش هقول مش مكلف، بس في نفس الوقت على قد ايدينا بالقدر الامكان. عاملين صينية رقاق ما شاء الله زي الفل. بصوا، ولا الفطير المشلتت، وملوخية خضراء، ومخلي البيتي ما شاء الله. الغدا دوت يكفي لحد 4 افراد ان شاء الله، كده مش هيكلفك كتير. يلا نسمي الله ونشوف عملناه ازاي. طاسة سخنة على النار، وننزل بيها ببصلتين مفرومين. وبقولها وهفضل اقولها، البصل يتشوح الاول دقيقة من غير اي اضافات ولا سمنة ولا زيت ولا اي حاجة، وتفرجوا على فرق الطعم. اول ما يعدي دقيقة كده انزلي بقى بسمنة بزيت اللي انت حباه. انا هنزل بزيت عشان مش عايزة اكتر سمنة، لان انا هستعمل سمنة في صينية الرقاق. خلي البصل يدبل معايا لحد ما يبقى شفاف. بعد كده بصوا، هنزل بربع كيلو لحمة مفرومة. اللحمة المفرومة هترمي معاكي وتعرفي تطلعي منها وصفات كتير. طب ربع لحمة مفرومة هيكفي؟ هيكفي وزي الفل وما شاء الله. هتشوفوه معاكم دلوقتي. يلا بس سابوا ونصلي على رسول الله كده، وهتلاقوا الاكل مليان بركة، وايديكم باذن الله هتبقى مليانة بركة. فلفل اخضر واحمر، لو عندك كمان فلفل الوان هيبقى زي الفل. ما عندكيش اللي عندك استعمليه يا ست الكل. نقلب حلو كده ونشوح اللحمة لحد ما اللحمة كده لونها يغمق معانا. معايا بعد كده طماطمايه مبشوره وقرن فلفل حامي. لو هتنزلي بالطماطم يبقى الطماطم بعد اللحمه مش قبل اللحمه. طماطم قبل اللحمه بتزفرها يا جماعه، لازم اللحمه تكون متشوحه كده وانزلي بالطماطم. زي الفل، ريحتها ما شاء الله زي العسل. ننزل بعد كده بقى بالتوابل بتاعتنا: ملح، فلفل اسود، ومعايا نص معلقه صغيره قرفه، وممكن تضيفي كمان رشه جوز الطيب لو حباه. نقلب حلو كده. يا ريت بس ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة لو لسه ما تابعتنيش. ان شاء الله هنعمل سلسلة فيديوهات كده تكون حلوة وفي المتناول بإذن الله. نص كوباية من المية، وهوطي عليها النار وغطي عليها ربع ساعة لحد ما تتشرب المية بتاعتها. نيجي بعد كده بقى للشوربة، سخناها وضفنا فيها نص معلقة صغيرة بيكنج باودر، ونبتدي بقى نبل الرقاق بتاعنا. الرقاق دوت انا عاملاه في البيت وما شاء الله طالع زي الفل. ان شاء الله هنعمله في فيديو قريب وتشوفوه، طريقته سهلة جدا. صينية مدهونة سمنة، وننزل بقى بالرقاق بتاعنا. في ناس بقى بتحب تضيف على الشوربة لبن، الكلام ده كله لا، احنا عاملين حاجة كده ايه، بالطريقة البلدي المصري بتاعتنا كده. والله وكان طعمه ولا اروع. طبعا لو رقاقة مكسورة او اي حاجة مفيش مشكلة، حطيها في النص. ما بين كل طبقتين ما بين كل رقاقتين رشة صغيرة من الشوربة ورشة سمنة كده بالمعلقة، يطلع معاكي مورق وزي الفل. يا دوب بحط 4 رقات او 5 بالكتير قوي، ما تزوديش عشان ما تحسيش ان هي تخينه كده وبتبقاش حلوه في الاكل. ونفرد بقى حشوه اللحمه بتاعتنا، بس يا ريت ايه ما نوصلش للحروف قوي. زي ما قلت لكم الغدا دوت ما شاء الله يكفي لحد 4 افراد. عشان تجيبي ربع كيلو لحمه مفرومه والرقات تكوني عاملاه في البيت، ان شاء الله الغدا مش هيكلف معاكي يعني زي طبعا تكلفات الاكل التانية. وفي نفس الوقت هتبقي برضو اسمك اكلتي ولادك لحمه. نقفل بقى صينيه الرقاق كده. بصوا بقى، انا هسويها على عين البوتاجاز من فوق، مش هحطها في الفرن. لو انتوا بقى بتحبوها ناشفه خلاص اوكي حطوها في الفرن. طريقه التسويه ديت ما شاء الله بتخلي الطبقه من فوق ومن تحت مقرمشه، وفي النص بتبقى طريه. على نار من متوسطه لهاديه، ونفضل نلف في الصينيه كده. بعد حوالي 10 دقايق او اقل من 10 دقايق هتبتدي تشمي ريحه الرقاق ان هو استوى، والحروف ابتدى يبان عليها كده ان هي تحمر. نقلب في صينيه تانية او على غطا زي كده، وبعدين معلقة سمنة تاني في الصينية، ونرد الرقاق بتاعنا. بصوا ما شاء الله اللهم بارك، حاجة كده ما شاء الله زي الفل. ما خدش مننا وقت ولا خد مننا تكلفة. ان شاء الله هنعمل وصفات كتيرة بإذن الله تكون على قد ايدينا. احنا عارفين الأسعار غالية وكله بيشتكي منها. وادي الغدا بتاعنا ما شاء الله. يا رب بقى لو تكون عجبتكم الطريقة، واتمنى ان انتوا تجربوها وتتابعوني. وعلى فكرة الملوخية اللي قدام حضراتكم دي ملوخية انا مفرزاها. بصوا الخضار بتاعها، في طريقة ليها على القناة بتاعتي، وإن شاء الله هنزل لكم برضو بطريقة تانية أسهل قريب قوي. بحبكم في الله، وسلام.